اسمع، ملي ولاو الناس، خليني نهضر، ما خليني نهضر، خليني غير نهضر. عرفتي شنو وقع؟ الغلا اللي ولاو كيحسنوا هكا ويديرها في التليفون، ما بقاوش كيبغيو يسرحوا، فهمتيني؟ دابا باش هي غتنقرض، انت دابا غتسرح الغلم، واش اللي غيحسن ويقلب الزغب لا كيسرح الغلم؟ نسرح الغلم. لا، ما يسرحهاش. علاش مازال؟ ايوا نيشان، انا كنهضر معاك vrai، كنهضر معاك بواحد الحاجة اللي واقعية. لا، كلامو مابقاش الانسان كيخدم. بقاش اللي قابلها، خصو ياكل، ما يضربش تماره، يلبس مزيان، ياكل مزيان، وما يقابلهاش هي. دابا الخدام ما بقاش في الباديه، ما تلقاش الخدام. ممنوع الخدام تلقاه. اللي يسرح لك، اللي لا يسقط والو، الزيتون. لا والو، بقاش اللي قابل. هادشي علاش؟ ماشي ما كاينش الماء هذاك، الماء ما كاينش. الشتا قليله. شوية من الجفاف وشوية من الناس ديال من اسمع اسمع، انا نقول لك واحد القضية اللي vrai، البادية ولاو كيهجروا منها الناس. علاش كيهجر منها؟ ما كاينش الماء، ما كاينش الطريق، هاملينها، والناس ديالها ولاو كيسمحوا فيها ويجيو بحالهم، ومازال غيرتفع الغلا، مازال على هذه القضية هذه. هذا هو المهم، كلشي غيخوي من العروبية وغيجي يسكن في المدينه، ما عندوش الطريق، ما عندوش الماء، شنو يجلس يدير في هذه العروبيه؟ عندك الصح، كلام كله على حق. كلام عايش على حق. مكرفس هو وولادو. كلام على صواب. تبارك الله على خير بوشيخي، تحياتي، امور هانيه، كلشي بخير، صحة مزيان، الله يبارك. الحمد لله، الخير كاين، تبارك الله وصلى على النبي، خير موجود، تبارك الله صلاة على النبي. الاخوان، تبارك الله وصلى على النبي. خير بوشيخي، الا ما يتسنى بوشيخي، نتسنى واحد شويه، يعطينا واحد الكلمة ديالو. الاخوان، تبارك الله وصلى على النبي، ديال الخيرات كيدخل بوشيخي هنايا، شي حاجة رقم واحد ديال السوق، دائما بوشيخي رقم واحد. اخي بوشيخي، تبارك الله عليك. مليح داكشي لا؟ المليح اخويا، المليح. آه. تبارك الله المليح، حنا راه كيطربنا المليح، داكشي علاش كنجيو. ربعي. رباعي. انت هما جوج ديال الحليب هما. خير بوشيخي، كي داير السوق اليوم؟ والله يطرح البركه. الله يطرح البركه. الله يطرح البركه، شنو نقولوا، الله يخلف وجه البركه. خير بوشيخي، الناس اللي كيسولوا فيك شي كلمه. دائما مرحبا بالمشاهدين ديالنا، دائما مرحبا بهم، مرحبا مرحبا بهم. شحال وصل الثمن ديالو هذا بوشيخي؟ اخويا تنطلب فيه 11000. 11000. 11000. مليون ومية. اخوان، هذا هنا 1,020,000 ريال. الاخوان، حولي، تبارك الله وصلى على النبي. بالنسبة للاخوان، راه مازال في الفيديو الحول يقدر يبان صغير، خصك تشوف في الواقع يبان لك شي حاجه احسن من التليفون. الله يستر. حولي تبارك الله مالك. اللهم بارك، حولي ملكي هادو. خير بوشيخي، يعني مثلا شي حاجة قوية شويه. اي، هذا عطوني فيه 120. 120، هذا عطيها فيه 120. هذا عطوني 120، اللي عطى السوق هي اللي كاينه. انا ثقيل شويه. ها. كيبان لي ثقيل شويه، ما غاديش نجرب. مليح. الله. راه ولينا الاثنين الاخر. الله، تبارك الله وسطاني. رشيده، تبقى شحال عينك. خير بوشيخي، الناس اللي كيتشكاو من الحبوب وداك الشيء، كيفاش؟ لا، ما كاين شيء، ما كاين حبوب، ما كاين قيم. بالنسبة للكساب، الا دا الحولي وما صالح شي يردوا ليا. ياك؟ تنبيع له حولي صالح للغلم. هذا في السن. اثنين، ها هو اثنين. الناس اخي بوشيخي كيشريو الحواله وكيوليو كينوضوا فيهم داك الحبوب وهذا، يعني وهذاك ما فهمتش الشيء. مناش داك الشيء. هذاك الشيء امر الله، هذاك الشيء. لا، راه كاين شي جهة معينة اللي عندها الحواله كينوضوا فيهم دوك الحبوب. والله هذه القضية ما غاديش نقول لك فيها. ماشي مشكل. انا الاخوان. هذا راه اثنين عاوتاني هذا. هذا اثنين. اثنين. اثنين الاخوان، تبارك الله وصلى على النبي. خير هاد الحولي اللي كتدخل هنا السوق الاسبوعي حد فاس من طرف الاخ بوشيخي. معنا. اللهم بارك. بس. بغاش يرصى. صافي، طلقوها الباش. الله وصلى على النبي الاخوان، اللهم بارك. يعني كما قلنا، من طرف بوشيخي كيدخل المليح لهنا السوق الاسبوعي حد فاس، دائما بتاريخ 24 في شهر 11 2024. دائما كنقول لكم الواقع، كنقول لكم داكشي من قلب الحدث، الاثمنه، يعني بدون مغالطات للراي العام، يعني دائما كنعطيو المعلومة في المحل ديالها. بارك الله وصلى على النبي. ثاني هذا رباعي، اللهم بارك. 40 اللي بغى الكساب، ها فن. هذا الكسيبه هذا. اه، الكسيب اخويا، هذاك 8000 اثنين. ما خدملكش الغلم، جيبو خذ فلوسك. تنبيع لك حولي الغلم. الغلم اسيدي. ما يتعداش. يلا الغلم هذا، يلا الغلم. الشيخ راشد عنده حولي. الاخوان غادي نحاول نشد لكم الاثمنه ديال هاد الحوليات هادو هنايا. تبارك الله وصلى على النبي. وبالنسبة للاخوان التصوير سمحوا لنا، راكم عارفين السوق ولا ضروري غادي يدوز لك شي واحد في الكاميرا، ضروري يعني سموحات الاخوان. نحاولوا اننا نشدوا لكم الصورة هي هذيك، ولكن كما كتشوفوا راه الناس السوق هذا ضروري. شحال الثمن الراس؟ هذا خويا الثمن ديالهم 46. 46 بالجملة ياك؟ جملة. 46 بالجملة الاخوان. نقولوا الاخوان هنا 46 في الجملة، اللهم بارك. وبالفرد بحال دابا بالوحدة؟ ايوا ما شاريين هكا ما نقدرش. يعني كتبيع بالجملة داير. وهادو مبدلين عليك؟ هادو 110 عام. 110 بجوج. آه. بحال 55 55. 55. الاخوان 110 55 55. اوليات زوينين تبارك الله. خلاص راهم باينين سنان الحليب. شحال عطاه؟ عطيني 110 من هذا. وما يقولوا والله فضيحة خليها مسدودة. واش ما فضيحة، هاد راه كتوري للناس كيشكروك. مول نعجات اسيدي. شحال هاديك دايرة؟ 72. 72. 72 هادي 72 الاخوان. صورنا هذه، احنا بغينا انا ولا ليه، انا ولا ليه. بغينا المليح. هادي المليح، هادي راه احسن منها. لا الرباط ليه. شحال هذيك الرايس؟ 150. هادي 150 هادي. وليدات هادي. هذيك 72 الشيء. باش يعرفوا الناس بان راه عندها وليدات. عندها جوج حواله. راه 10 10. عندها جوج ديالك عطيتي. تبارك الله وصلى على النبي الاخوان، اللهم بارك. تبارك الله، الله يسخر لك. الله يكرمك. بالجملة الرايس. 36. صوروا غير هما. ضروري. لا بلا ما صورنا. الناس كيسولوا غير على الحوالم، انا ما يسولوا عليك زعما. هي مشكل. 36 بالجملة الاخوان. تبارك الله.